إذا أهلا وسهلا معكم بارك بيبي يحييكم في صفحتكم البيولوجيا بالدارجة. لا تنسوا الاشتراك معنا في القناة لكي تتوصلوا بالجديد. في هذا الفيديو سوف نتطرق إلى الميكروبيولوجي، وبالضبط سوف نتم درس الميكروبيولوجي. تطرقنا إلى الأساسيات في الميكروبيولوجي، والآن سوف نتطرق إلى أشياء متعمقة شيئا ما، بحيث سوف نتطرق إلى الميتابوليزم بكتيريان. عندما نقول ميتابوليزم فإننا نقصد به مجموعة التفاعلات التي تقع في الخلية. إذا الميتابوليزم c'est l'ensemble des réactions c'est l'ensemble des réactions chimiques qui se produisent au niveau d'une cellule bactérienne. Alors le métabolisme bactérien كاين فيه جوج، كنقولوا نقدر نتلاقاو فيه دي رياكسيون ديال لا سانتيز ديال شي بروتين، ولا سانتيز ديال لي غليسيد، ولا لي رياكسيون دي سانتيز ديال الا كان شي سكر اللي هو معقد، بحال مثلا نتلاقاو مثلا الجليكوجين، ولا نتلاقاو مثلا لا سانتيز ديال سيغتان برودوي اللي هما ميتابوليك بحال لي ليبيد او لي بوليساكاريد ايتترا. اذا هاد لي رياكسيون هادو كيتسموا لي رياكسيون anabolique, c'est-à-dire synthèse. Aucun des autres réactions qui sont des réactions qui libèrent l'énergie. Des réactions qui libèrent l'énergie, qui confirment dégradation, qui sont les réactions cataboliques. Alors le catabolisme, c'est l'ensemble de réactions qui produit l'énergie, catabolisme, qui produit l'énergie. وهاد l'énergie هادي à partir de le substrat اللي وقعت ليه la dégradation. Alors on parle de réaction de catabolisme lorsqu'on a une dégradation de quelque chose. Et les réactions d'anabolisme c'est lorsqu'on a synthèse de quelque chose. Alors on a les réactions qui vont produire d'énergie, c'est-à-dire le catabolisme, et il y a des autres réactions qui vont conserver l'énergie, ce sont des réactions anaboliques. إذا تفهمنا كاين لي رياكسيون ديال الكاتابوليزم وكاين الانابوليزم. كاتابوليزم كاتا كنقولوا حتى كاتاليزور، كاتا c'est-à-dire dégradation, ou anabolisme c'est-à-dire synthèse. Alors ces réactions assurent l'élaboration des constitutions bactériennes et leur fonctionnement. L'étude du métabolisme bactérien permet de définir des caractères d'identification biochimique qui représentent des critères essentiels de la classification bactérienne. إذا كاين دي رياكسيون بطبيعة الحال اللي عندهم الدور انهم نديروا بهم لا كلاسيفيكاسيون ديال لا بكتيري على حسب داك لا بكتيري. كما شفنا في الفيديو السابق، شفنا مثلا عند لا سالمونيل، قلنا بان لا سالمونيل اللي قدرت هي قلنا بان خدينا الميليو ديال سالمونيلا شيجيلا، وقلنا بان لا سالمونيل هضرنا عليها هي سالمونيل. قلنا بان لا سالمونيل بالنسبه للميليو ديال السالمونيل il produit l'H2S. إذا لا بريزونس ديال واحد لا نوار ديال H2S سيتادير هذا سينيفي واحد لو ميتابوليزم وقع تما، هو ان لا بكتيري il produit l'H2S le soufre او انه ديغراد با د لاكتوز. اذا من الناحيه ديال لا ديغراداسيون ديال لاكتوز لا بكتيري ما كديغراديش اللاكتوز، ومن ناحيه ديال لا برودكسيون ديال l'H2S il produit l'H2S. اذا هادو ce sont des critères qui permettent la classification ديال هاد لا بكتيري و l'identification ديالها. اذا on dit que le métabolisme a un rôle aussi taxonomique parce que on peut définir des caractères d'identification biochimique qui représentent des critères essentiels de la classification. Alors en généralité sur le métabolisme هادو شي كتعرفوه بطبيعة الحال. كاين دي زاليمون، l'aliment c'est l'ensemble ديال les nutriments plus les déchets اللي تاكل معاهم كيتسمى aliment. اذا المواد الغذائية بطبيعة الحال راه ماشي كلها مواد لقيت، ولكن كتسمى aliment فيه دي ديشي، فيه لي نوتريمون بطبيعة الحال. à partir des réactions cataboliques لا كاتابوليك، ملي كنقولوا رياكسيون كاتابوليك c'est-à-dire dégradation. alors هاد l'aliment هذا غادي ديغرادا، وغادي لا ديغراداسيون ديالو غادي تحول لدي موليكول سامبل. بيان سور هاد لي موليكول سامبل غير واحد لابارتي منهم غادي تمشي لكم دي ديشي لانه ما كتستعملش، وكان واحد لابارتي غادي تستعمل غادي تاخذ منها البكتيريا الطاقه، وكاينين واحد لابارتي غادي تحول دي ميتابوليت انترميديير بحال مثلا الجليكوز غادي تحول لميتابوليت انترميديير مثلا اللي هو البيروفات، او لا مثلا غادي تحول مالات ولا لوكزالو اسيتات ايتترا. اذا هادو سو سون دي ميتابوليت انترميديير، وهاد لي ميتابوليت انترميديير بلس لا تي بي حتى هو هادو كيتستعملوا في لي رياكسيون انابوليك. شنو هما لي رياكسيون انابوليك؟ هما لي رياكسيون دو سانتيز دو كيلكو برودوي. اذا لي ميتابوليت انترميديير بحال مثلا البيروفات، اولا بحال مثلا لوكزالو اسيتات ولا المالات ولا الفيمارات ولا مثلا اسيد لاكتيك، هادو كلهم سوسون دي ميتابوليت انترميديير. هاد لي ميتابوليت انترميديير بليس لي تي بي كتاخذهم البكتيريا ولا لا سيلول وكتحولهم لمواد اخرى ديال ستوكاج.
بحال مثلا يقدر تحولهم دي كومبوزي ديال ستوك دي ريزيرف، او لا يقدر يتحولوا لدي ترونسبور باغ اكزومبل البريماز ولا دي زونزيم ولا كيلكو شوز كي فا جوي لو رول دو لا موبيليتي، ولا لي كومبوزون سيلولير بحال مثلا ديال لا ممبران ايتترا. اذا هادو لي رياكسيون انابوليك، لي رياكسيون ديال لا سانتيز دو كيلكو شوز. اذا كاين لي رياكسيون دو كاتابوليزم il y a des réactions d'anabolisme. Alors, comme généralité, les réactions cataboliques permettent à la bactérie de convertir les aliments mis à sa disposition en molécules organiques simples. إذا هذا هو الكاتابوليزم. الكاتابوليزم هو اللي كيديغرادي لي موليكول اللي تيكونوا لي زاليمون ولا لي موليكول اللي تيكونوا لي ماكرو موليكول كيديغراداو لي موليكول اورغانيك يكونوا سامبل، بحال مثلا لي بروتيين لي ليبيد لي بوليساكاريد. لي بروتيين غادي ديغراداو لي زاسيد اميني، لي ليبيد غادي ديغراداو دي شين اللي هما ديال لي ليبيد اللي تيكونوا صغار، ولي بوليساكاريد غادي ديغراداو بحال مثلا لاميدون غادي ديغرادا الجليكوز، اذا غادي ديغرادا دي سكر اللي هما سامبل باغ اكزومبل. الوغ اون موليكول اورغانيك سامبل او اون ميتابوليت انترميديير. اذا الكاتابوليزم يمكن ليه انه هو النصوب ديال لي رياكسيون اللي كيديغراديو واحد لو كومبوزي يولي دي ميتابوليت انترميديير بيان سور افيك برودكسيون دينيرجي. اذا الكاتابوليزم هو فيه لا برودكسيون دينيرجي، كينتج فيه الطاقه لان دي ليزون كيتهرسوا. ملي كيتهرسوا لي ليزون كتليبيرا لينيرجي، لا ملي كيتهرسوا لي ليزون لينيرجي كتليبيرا. اذا هادي كاتابوليزم برودكسيون دينيرجي. لي رياكسيون انابوليك سون هاد اللي كنقولوا انابوليك يعني كاينه سانتيز. الوغ سون لي فوا دو بيوسانتيز كو لا بactérie emprunte à partir de ces molécules simples pour synthétiser des macromolécules intervenant de la structure et le fonctionnement bactérien. إذا الانابوليزم هو أن البكتيريا هنا في هذه الحالة كتستعمل لي برودوي سامبل باش انها دير بهم دي كومبوزي ولا دي ماكرو موليكول، وهاد لي ماكرو موليكول يا اما تستعملهم في لا ستركتور ديالها ولا تستعملهم فاش ما بغات. وبطبيعه الحال هنا كاين لينيرجي كتكون لينيرجي كتستوكا. اذا هنا لينيرجي اتي بي يوتيليز دون سي بيوسينثيز بروفيان دو كاتابوليزم. اذا ديك لينيرجي اللي جات من الكاتابوليزم غادي تستعمل هنايا، لينيرجي غادي تستعمل غادي تخزن باش دار لا بيوسينثيز ديال بطبيعه الحال لا بيوسينثيز ديال هاد لي ماكرو موليكول. ملي كنقول لينيرجي كنهضر بالضبط على لي ليزون ديال الفوسفات، داك اللي كنقولوا ا تي بي. اذا كاينين ثلاثه ديال لي فوسفات، كاين الفوسفات الفا والفوسفات بيتا والفوسفات غاما. في الفوسفات غاما كاينه واحد كاينين دي دوبليزون. هاد لا دوبليزون هي تري ريش اون انرجي. ملي كتهرس هذاك الانرجي اللي كتستعمل تتخاد وكتستعمل في ديك لينيرجي نيت. دوك لي الكترون كيتستعملوا انهم يعني هذيك لينيرجي كتستعملها الخليه باش تبني بها اشياء اخرى. اذا هنا كاين لو باساج ديال لينيرجي من لا تي بي لي ماكرو موليكول باش دير بهم لا سانتيز. الوغ لي زونزيم بكتيريان، ملي كنهضروا على لي زونزيم بكتيريان كاين عندنا جوج ديال لي تيب ديال لي زونزيم. كاين لي زونزيم اللي كيحتاجوا بطبيعه الحال اللي تيكونوا على برا ديال البكتيريا، اللي البكتيريا كتسانتيزيوهم في الداخل ديالها وكيخرجوا على برا، عندهم لاكتيفيتي على برا. وكاين دي زونزيم اللي كيتنتجوا بطبيعه الحال من طرف الخليه ولكن كيخدموا في الداخل ديال الخليه. وهاد لي زونزيم كلهم كيتسموا دي كاتاليزور. شنو هو كاتاليزور؟ هو محفز. اذا سو سون دي كاتاليزور ديال لي رياكسيون. يا اما هاد لي رياكسيون هادو تيكونوا على الاكستيريور ديال السيلول او لا على الانتيريور ديال السيلول. لي زونزيم اللي تيكونوا في الاكستيريور اللي كتسانتيزيوهم لا بكتيري وكتخرجهم يعني كتخرجهم باغ دي فوا على برا ديال السيلول، هادوك دوك لي زونزيم اللي كيخرجوا على برا كيتسموا اكزو انزيم. اكزو انزيم. اذا اكزو انزيم سو سون دي زونزيم اكسترا سيلولير يعني سيكريتي على الاكستيريور. وهاد لي زونزيم اللي كيسيكريتاو على الاكستيريور عندهم بليزيور رول. لو بروميير رول سي لا ديغراداسيون دي ماكروموليكول، يعني كيديغراديو لي ماكروموليكول بحال لاميلاز مثلا كيديغرادي لاميدون الجليكوز. اذا هذا البكتيريا في الوسط ديالها ما يمكنش تستعمل لاميدون مباشره، ما يمكنش تستعمل النشا مباشره، وانما داك النشا كديغراديها لدي موليكول اللي هما سامبل بحال الجليكوز. ولا مثلا يمكن ليها تليبيري دي توكسيك، يعني بحال مثلا خدينا مثلا في المصارن ديالنا حنايا على مستوى الامعاء كنلقاو مثلا في الماعي الغليظ كنتلقاو واحد لا بكتيريا سميتها ايشيريشيا كولي. اذا ايشيريشيا كولي، هاد ايشيريشيا كولي اللي عندنا حنا كتسمى لا فلور انتستينال، عندها الدور. شنو هو الدور ديالها؟ هي انها كتحمي الانسان انه ما يتانستالاوش في الامعاء ديالنا
ما يتانستالاوش دي زوتر جونغ ديال لي بكتيري اللي هما باثوجين. اذا هي ما كضرناش وكتمنع الانستالاسيون ديال لي زوتر بكتيري، لان الا ما كانتش غادي تانستالاو تما دي زوتر سبيس اللي هما توكسيك. اذا كيفاش هي كتمنع الانستالاسيون ديال لي زوتر بكتيري ولا لي زوتر سبيس اللي هما توكسيك ولا زوتر ميكرو اورغانيزم هما توكسيك؟ عن طريق دي سيبستانس كتفرزهم هاد لي بكتيري هادو وكيمنعوا، يعني كتفرز دي سيبستانس كيتسموا اكزوتوكسين. اذا هي عباره عن مواد سامه كتقتل البكتيريات الاخرى وكتمنع لا بريزونس ديالها في داك لو ميليو. اذا ولا مثلا كتفرز لي دي ان از. اذا لي دي ان از هما مجموعه ديال الانزيمات اللي كيقطعوا على الدي ان، سو سون دي زونزيم كيكليف لا دي ان، ولا لي كواغولاز ولا مجموعه ديال لي بوفوار باثوجين اللي يمكن لا بكتيري انها تسانتيزيهم. اذا كدير لهم لا سانتيز في لو ميليو، الدور ديالهم هو انها تحمي راسها. الوغ كاين لي زونزيم هادو كيتسموا انزيم اكزو انزيم، وكاين دي زوتر انزيم اللي كيتستعملهم لا بكتيري في لي زاكتيفيتي ديالها. سو سون دي زونزيم كي يوتيليزي بار لا بكتيري كتستعملو في الميتابوليزم انترميديير. اذا او ميتابوليزم انترميديير دو لا سيلول، بحال مثلا ملي كتستعمل لا بكتيري هي كتستعمل مثلا الجليكوز باغا تحولو للفريكتوز مثلا، هنا غادي تستعمل واحد الانزيم وما الى ذلك. ولا باش ديغرادي مثلا اللاكتوز غادي تستعمل واحد الانزيم وما، يعني هذا انزيم اكستيريور. ولا مثلا يمكن لها تستعمل دي زونزيم في الانتيريور ديال لا سيلول انهم يخدموا بلي رياكسيون ديال الانتيريور ولا دي رياكسيون انترميديير انتراسيلولير. اذا لي زونزيم اندوسيلولير كيتسموا لي اندو انزيم سون اون سوليسيون دو لو سيتوبلازم. اذا هادو كاينين في السيتوبلازم الاسيور عندهم الدور ديالهم هو انهم الكاتاليز لي رياكسيون او نيفو دو الانتيريور ديال لا سيلول ولا او نيفو دو السيتوبلازم، ماشي بالضروره السيتوبلازم، المهم على حسب لي زورغانيت ديال لا بكتيري. اذا فين ما تيكون عندها لا رياكسيون، الا كانت لا رياكسيون في السيتوبلازم راه كديرها في السيتوبلازم، وكانت في وسط شي اورغانيت راه كدير في وسط شي اورغانيت. الوغ لي ميتابوليزم انرجيتيك، اذا هذه كانت هاد لي رياكسيون هذه كانت جينيراليتي. الوغ بالنسبه لي ميتابوليزم انرجيتيك، اذا كوم جينيراليتي pour satisfaire leurs besoins en énergie, deux voies principales s'offrent aux bactéries. اذا لا بكتيري باش دير لينيرجي عندها جوج ديال لي فوا. كان لي فوا اللي هما فوتوتروفي، لا بكتيري تنقولوا بانها فوتوتروف. فوتو يعني فوتون، تروف سيتادير نوريتور. اذا فوتوتروف هي لا بكتيري كيبوف اللي كدير لا فوتوسانتيز. غير هو خصكم تعرفوا بان لا فوتوسانتيز شي لي بكتيري راه ماشي هي لا فوتوسانتيز عند النباتات. لا فوتوسانتيز شي لي بكتيري عندها بليزيور كاركتيرستيك اسونسيال ديالها، وهاد لي بكتيري اللي كيتسموا لي بكتيري فوتوتروف سيتادير دي بكتيري فوتوسانتيتيك. هاد لي بكتيري فوتوسانتيتيك عندهم دي بيغمون اللي كيديروا لا فوتوسانتيز كي كابت لا لوميير. هاد لي بيغمون كي كابت لا لوميير ولا دي زونتين كي كابت لا لوميير كيتسموا لي كروماتوفور ولا كيتسموا لي بكتيريو كلوروفيل. اذا عندهم الكلوروفيل. اذا كلوروفيل كلورو هي شي حاجه اللي هي خضراء، فيل سيتادير اللون ديالها اخضر واخا، او بكتيريوفيل. البكتيريو كلوروفيل هي واحد البكتيري اللي فيها الكلوروفيل. اذا كان عندها كاين الكلوروفيل ديال النباتات، وكاين بكتيريو كلوروفيل اللي هو خاص لي بكتيري كيتسمى بكتيريو كلوروفيل. وهذا الكلوروفيل بالعربيه كيتسمى اليخضر. هذا الكلوروفيل هذا الدور ديالو هو انه كيكابتي لا لوميير، من بعد يمكن هذيك لا لوميير اللي كتكابتا انها تعطي، يمكن لها تهرس لا موليكول داش دوزو عند النباتات باش تخرج منها الالكترونات، وهاد الالكترونات هما اللي غيعطيو لينيرجي. هنا بطبيعه الحال هنا كاين حاجه اخرى عند لي بكتيري. لا بكتيري اولا هنا ما كتستعملش اش دوزو كوم سورس ديال دونور ديال الهيدروجين ولا كوم دونور ديال الالكترون. اذا اش دوزو ما كتستعملش. لي دونور ديال الالكترون سون سوا يا اما تيكون الهيدروجين ولا الكبريت، ولكن ما عمرو تيكون الماء. اذا شي لي بكتيري لي دونور ديال الالكترون سون سوا دو الهيدروجين سوفر اي جامي دو لو. اذا النباتات اللي كيعطي الالكترونات هو الذره ديال الماء اش دوزو، ولكن عند البكتيريا مع اش دوزو ما كيعطيش. اذا لو دونور ديال لي زيليكترون يا اما تيكون لاش دوزيس لو سوفر اش دو اس، يعني كيديروا دي اس اش دو اس لو سوفر الكبريت، او لا الهيدروجين هذا هو لو دونور ديال الالكترون. اي جامي لو ما كيعطيش
لي زيليكترون. وحاجه اخرى لاكسيبتور فينال ديال دوك لي زيليكترون. دوك لي زيليكترون شنو هو لاكسيبتور فينال؟ لاكسيبتور فينال تيكون يا اما كومبوزي اورغانيك ولا شي حاجه وما تيكونش الاكسجين، ولا كاع كان اكسجين لا بكتيري elle ne libère jamais d'oxygène. عند في لا فوتوسينثيز عند النباتات كينتجو الاكسجين، ولكن لا فوتوسينثيز التركيب الضوئي عند لي بكتيري il ne libère jamais d'oxygène. لا بكتيري ما كديرش لا ليبيراسيون ديال الاكسجين. اذا لا photosynthèse chez les bactéries, la bactérie ne libère jamais d'oxygène et n'utilise jamais l'eau comme donneur d'électrons. وبطبيعة الحال راه هاد لا photosynthèse il conduit à la libération d'ATP aux dépenses d'ATP et de phosphate inorganique. اذا بطبيعة الحال هنا راه كتليبيري شوية ديال l'ATP واخا لا كونتيتي اللي هي قليله باغ الشيما زد. غادي نشوفوا الشيما زد ديال لا فوتوسينثيز، غادي نشوفوه في الكور ديال الفوتوسينثيز. اذا هاد الشيما زد ديال الفوتوسينثيز هو تما فاش كتليبيرا لا تي بي. اذا هذاك لا تي بي اللي كيتليبيرا ا تي بي عن طريق التفاعل ا دي بي بلس بي اي كيعطي ا تي بي. اذا هنا شي لي فوتوتروف لي بكتيري فوتوتروف هما لي بكتيري اللي خلاصه نقولوا بانه هما لي بكتيري كيستعملوا اللي عندهم اللي كيستعملوا الضوء باش ينتجوا الماده العضويه ديالهم عن طريق التركيب الضوئي لا فوتوسينثيز. او ne libère jamais d'oxygène et bien sûr le donneur d'électrons n'est jamais l'eau. اذا هنايا نلخصوها في التفاعل هذا لا رياكسيون كاركتيرستيك دو سي فينومين. اذا عندنا بوجود الضوء و سي او 2 البكتيريا بلس دونور ديال H2 بلس دونور ديال لي زيليكترون. هاد لو دونور ديال لي زيليكترون ما تيكونش H2O جامي H2O. اذا الدونور ديال الالكترون يا اما تيكون مينيرال دونور ديال الالكترون. الا كان الدونور ديال الالكترون مينيرال بحال مثلا H2S كنقولوا بان لا بكتيري فوتوليتوتروف. ليتو سيتاتير مينيرال ليتال شحال ليتو ليتو فوتوليتوتروف. اذا فوتوليتوتروف فوتو سيتاتير لوميير ليتو بمعنى مينيرال تروف يعني السانتيز لو دونور ديال الالكترون هنا شي حاجه اللي هي مينيرال. اذا فوتوليتوتروف. وإلا كان لو دونور ديال الالكترون اورغانيك شي كومبوزي اورغانيك كنقولوا بان لا بكتيري فوتو اورغانوتروف. اذا سولون لو دونور ديال لي زيليكترون. وبطبيعه الحال في الريزولتا il ne libère jamais d'oxygène. اذا تعطيكم هذا التفاعل وفيه الاكسجين ما تاخذوش التفاعل اللي فيه الاكسجين. اذا كتعطي واحد لو كومبوزي اللي هو غيدوي دي بلس سي اش 2 او. اذا دي اش 2 غادي يتعرض للاكسده، غادي يفقد الالكترونات وغادي يفقد الهيدروجين وغادي يبقى لنا لو كومبوزي دي. اذا عن طريق تفاعل الاكسده ديال داك دي اش 2 غادي توقع غيعطينا الكومبوزي اللي غيتنتج لنا هو سي اش 2 او بلس دي بلس اش 2 او. اذا هذا هو التفاعل وما تيكونش فيه الاكسجين جامي ليبيراسيون دوكسيجين شي لي بكتيري. الوغ كاين دو زوطخ تيب ديال لاتروفي. كاين شي كتسمى شيميوتروفي هما دوك تاعر هما لي بكتيري اللي ما كيستعملوش الضوء باش ينتجوا الماده العضويه. اذا بحالنا مثلا بحال الانسان ما كيستعملش الضوء باش ينتج الماده العضويه. الماده العضويه الا ما خداش الا ما كلاش ما غاديش تجيه. اذا نفس الشيء بالنسبه لهذوك لي بكتيري ما كيديروش لا سانتيز ديال الماده العضويه انطلاقا من الضوء. اذا هادو la majorité ou la plupart des bactéries sont des bactéries chimiotrophes. Alors la bactérie chimiotrophe, l'énergie est tirée de la dégradation d'un composé chimique. إذا الطاقة كتاخدها من خلال تفكيك الجزيئات ولا مواد اللي هي عضوية دي كومبوزي شيميك أو لا مواد يكونوا معدنية. l'énergie كتجيهم من مواد عضوية أو لا مواد معدنية. c'est-à-dire هنا l'énergie tirée de dégradation d'un composé organique ou inorganique. Le métabolisme général comporte 3 étapes. إذا هنايا عند لي شيميوتروفي كاين 3 ديال لي زيتاب في الميتابوليزم اون جينيرال. وفي الفيديو الجاي غادي نطرقوا لهم بالتفاصيل. اذا اون جينيرال كاين اول حاجه لا ديجيسيون دي ماكروموليكول او موليكول سامبل ا ليكستيريور دو لا سيلول. اذا شفنا لي زونزيم اللي كيديغراديو قلنا بان كاين دي زونزيم اللي كيتسموا دي اكزو انزيم. هاد لي اكزو انزيم كيديغراديو دي كومبوزي من ماكروموليكول لميكروموليكول ولا دي موليكول سامبل بحال مثلا الجليسيد بحال مثلا لاميدون غادي ديغرادا الجليكوز. اذا هادو
أول étape, la première étape, c'est la digestion des macromolécules aux molécules simples à l'extérieur de la cellule. إذن هذه هي l'étape numéro 1. وإلا كان مثلا بروتين على برا غادي ديغرادا داك البروتين ونص أميني etc. إذن macromolécules ou micromolécules. Étape numéro 2, c'est la dégradation des molécules simples pour donner des métabolites intermédiaires. بحال مثلا داك الجليكوز الا دخل اذا لا بكتيريا في ليطاب الاولى ديغرادات النشا وخدات منها الجليكوز، هذاك الجليكوز ليطاب الثانيه هو غادي يدخل الخليه باش يديغرادا الجليكوز. الا غيديغرادا غيعطي مثلا البيروفات ولا لاسيتيل كو ا. اذا هادو ديغراداسيون دي موليكول سامبل بور دوني دي ميتابوليت انترميديير. بحال مثلا الجليكوز غادي يعطي دي ميتابوليت انترميديير اللي هما البيروفات ولا لاسيتيل كو ا كوانزيم ا. اي دو لينيرجي بطبيعه الحال لينيرجي ديال التي بي. اذا هنا في لا فوا هذا كتسمى لا فوا ديال لا غليكوليز غادي نطرقوا ليه في الفيديو الجاي. لا ديغراداسيون توتال دي ميتابوليت انترميديير اون CO2 et H2O avec une grande production d'énergie ATP. إذا l'étape numéro 3 هي la dégradation totale. إذا إلا كانت la dégradation totale هنا كنقولوا بأن لا بكتيريا راه تتكون لا respiration. إذا هذا لا فوا ديال لا ريسبيراسيون ديال التنفس هو فاش كيكون الهدم الكلي للماده العضويه. لا ديغراداسيون توتال ديال هاد لي ميتابوليت انترميديير اون CO2 et H2O. إذا غادي ديغراداو ال CO2 و H2O avec une grande production d'énergie ATP. إذا هنا هاد لا ديغراداسيون توتال سي لا فوا ديال لا ريسبيراسيون او لا تكون ديغراداسيون بارسيال. لا ديغراداسيون بارسيال يعني جزئيه في هاد لي ميتابوليت انترميديير في لا فوا ديال لا فيرمونطاسيون. لا فيرمونطاسيون هي التخمر. لا فيرمونطاسيون هي ان داك الجليكوز غيتحول لديزوتر بحال الاسيد لاكتيك، اسيد الكوليك ولا الكول ولا ايتترا. اذا ولا اسيد بيتيريك على حسب لا فوا ديال لا فيرمونطاسيون راه غادي نتطرقوا لهم بالديتاي في الفيديو ديالهم. اذا هنايا غادي نكونوا سالينا لا شيميوتروفي بطبيعه الحال بهاد لي رياكسيون هادو. اذا كاين دي رياكسيون اللي كيداروا لي رياكسيون هاد لي رياكسيون اللي كتنتج يعني في هاد لو سيكل دو كريبس. يعني هاد لي رياكسيون هادو اللي كاين لا ديغراداسيون توتال كدار في سيكل دو كريبس. ملي كيساليو هاد لي رياكسيون هادو كيمشيو بطبيعه الحال لواحد البلاصه كتسمى يعني في الغشاء ديال الخليه. هاد لي رياكسيون انرجيتيك سون اسونسيال دي رياكسيون دو ريدوكس اوكسيدو ريدكسيون كيكون فيهم دونور ديال الهيدروجين. وهاد لي رياكسيون هادو بطبيعه الحال كيكون فيها مجموعه ديال الالكترونات ومجموعه ديال الهيدروجينات. بحال خدينا مثلا NADH، هذاك NADH غادي NADH2 غادي توقع عليه لوكسيداسيون وغادي يعطي NAD+ زائد 2 الكترون زائد 2H+. هادوك لي زيليكترون هذاك الH+ غادي يمشي لاشين ريسبيراتوار. اذا غادي يمشي لاشين ريسبيراتوار يعني ما يسمى بالاكسده التنفسيه. غادي اش غيوقع هو ان البكتيريا تما هادوك الالكترونات وهادوك الهيدروجينات غادي تستعملهم باش تنتج بهم كميه كبيره من الطاقه. وعلى حسب لو دونور ديال لي زيليكترون هذاك لو دونور ديال لي زيليكترون كما قلت لكم انا قلت لكم NADH يقدر يكون انا عطيتكم الاكزامبل ديال NADH اللي فيه نيكوتيناميد اللي هو نيكوتيناميد ادينين دينيكليوتيد. اولا يقدر يكون يعني هادو هاد NADH فيه لا باز اللي هي بيريك ولا فيه لا باز اللي هي بيريميديك. اذا على حسب هاد لي باز هادو يقدر يكونوا هما لو دونور ديال لي زيليكترون ولا يقدر لو دونور ديال الالكترون يكون انالكان ولا اناسيد غرا ولا اناسيد اميني ولا انهيدرات دو كربون. اذا لو دونور ديال هاد الالكترون يقدر يكون كومبوزي اورغانيك عطيتكم دي زيكزامبل ويقدر يكون دي كومبوزي مينيرال بحال لاش2 اللي هو لو سوفر. اذا بالنسبه لي فوا دو ميتابوليزم انترميديير غادي نشوفوهم في الفيديو الجاي. ما تنسوش تشتركوا معنا في القناه وديروا جيم باش نكملوا هذا الدرس هذا ديال الميتابوليزم. شكرا على المتابعه.